Hello, this is my baby daughter, Kayla. We are on Costco down here. It's a big market. It's a retail market place. We always stop by here and get some stuff. تعالي بابا، تعالي يابا، مرحبا. هاي هيلة عراقية. احنا في محل كبير، warehouse، يبيع كل شيء بامريكا، كاليفورنيا. فهاي بيتي، طلعناها اليوم، احنا جايين عم نتبضع. بابا، say hi, say hi, say hello, hello. يلا تعال تعال، let's go, let's go. طبعا هاي يبيعون هنا هم، هاي اشجار، اعتقد هذا الياسمين، هاي اشجار الياسمين هنا يبيعونها. هاي لابتوب، اشياء يعني كثير، اشجار، couches، outdoor stuff. على كل، هنا ايضا اعتقد يمكن هاي هنا جواهر، الماس، والله ما اعرف، حفيات، هاي الجوهرات، ساعات، هاي طبعا ساعة نسائية. هاي طبعا البنية لازم اركض وراها، خلي كل شيء. تعال بابا منا، تعال تعال. هذا محل يبيعون تليفونات هنا، وهذا، تعال بابا، bye bye، hello، hi، تعال تعال بابا. She likes to talk to people all the time. Hi, let's go. طبعا احنا نصور هاي للاهل هناك بالوطن العربي، يعني على مود يشوفون شلون عايشين. دائما نحاول نصور هاي للناس على مود تفاصيل تفاصيل. تعال بابا، تعال تعال نطلع. طبعا محل كلش كبير اسمه Costco. هذا طبعا Costco، هذا محل. قولي where is it؟ Wow. هاي ملابس هنا، ملابس. وهذا طبعا هنا اكو محلات للاكل. هاي ملابس مال الاطفال، شوف لها فستان بعد شويه حلو نشتري لها. وطبعا هذا هنا هاي هنا ال wine، ما wine، العرق احنا نقول له بالعراقي. هاي هنا صالة ال wine، هذا الصراحة ال wine، هذا bread، ما تريد. هذا كيك، كيك اعتقد، هذا كوكيز، شغلات يبيعون هنا. تظل هاي بنتي جاي تمشي وياي، ما تفهم السالفه شنو. بابا شوفي هذولي، تعال تعال. اعتقد هذا سمك، هذا السلمون، شوف شكله وردي حلو تخبل. طبعا هاي بنتي هيلا وحدها تتمشى هنا، ما تعرف. تعال بابا تعال. طبعا يمكن هنا نسوان عربيات مرة هنا. وهذا يمكن جبن، يبيعون جبن هنا، جبن جبن لحم. تعال بابا تعال، تعال. وين هيلة؟ وين هيلة؟ Say hello. هذا لحم خنزير. وين المسلمين هنا؟ خلي يشرنا على الحبل. هاي لحم خنزير وهاي لحم البقرة، هذا لحم مال البقرة. انزين ابوي، انا مو هنا، شاف رحمة. تعال بابا، هلا، تعال، bye bye. على كل، تحياتنا لكم واحتراماتنا للجميع، احترامات هيلا لكم، نشوفكم ان شاء الله طيب اخر. هاي هنا فواكه. This is Costco in California.